اهلا بيكم معانا في معلوماتنا السريعه النهارده، وهي معلومه شيقه جدا لان اكتشف ريسنتلي ان الدايتري نايتريتس من البيتروت بتتاخد من ايه؟ جوس عصير الايه؟ البنجر. بيتعمل عصير. دي بتقلل significantly reduce ايه؟ elevated blood pressure، ودي في جورنالز عالميه نازله مش حاجه الجورنال اوف هايبرتنشن نفسه جايب سيرتها ان عصير البنجر طبعا بيقلل ايه؟ الضغط. لو كان حاجه مايلد كونديشن، يعني ايه من الحاجات الرائعه في دليل ليه بقى؟ لانه البيتروت اهوت ايه؟ بيكونتين هاي ليفل اوف دايتري نايتريتس، عنده هاي ليفل، ودي بتتحول في البودي لنيتريك اوكسايد. النيتريك اوكسايد ده بيدايليت البلاد فيسلز وبيمبروف الاندوثيليال فانكشنز ويقلل الارتيريال ستيفنس كمان ايه؟ يقللها. يعني له very positive useful effect على البلاد فيسلز، dilatation، endothelial integrity تتحسن، يقلل الارتيريال وول ستيفنس نفسها. كل ده من الافكت بتاعه انه فيري ريتش في النيتريت اللي هو عصير البنجر ده، بيتروت ايه؟ جوس. وجدوا الميكانيزم بتاعه من خلال النيتريت اللي بتحول لنيتريك اسيد، وله فازو دايليتور افكت ايه؟ وممكن يقلل ايه؟ الضغط عند بعض العيانين. فممكن لو حاله يعني بتساعد العيان في حاجه زي كده، ممكن من المعلومات ايه اللطيفه ايه اللي نقولها للعيانين بتوعنا حته عصير البنجر، وانه ممكن يساعد شويه في ان هو يقلل البلاد بريشر ويحسن الفاسكولار وور انتجريتي. والى اللقاء مع نقطه اخرى باذن الله. شكرا.